اتعب في السنة عشان ترتاح بعدين. صدقني، لا لا صدقني، ده كلام اتقال لي زمان والواقع جه وفوقني. ما لقيتش الجامعة جميلة، كان كله كلام أفلام. أحلامي بعيدة عليا علشان كلها أحلام. ما لقيتش البنت الحلوة اللي أنا هخبطها بكتفي علشان يقع الكشكول، ولا حتى نقلت محاضرة من واحدة فخدت رقمها وبقينا أصحاب على طول. لا، أيام الجامعة جميلة جدا، كان فيها أصحاب يتحبوا، بس أنا ما قابلتش إنجي ولا شلة طارق قبل.